شو بتعمل؟ بحمل فيديوهات عندي. يا رجل الحزمة ما ضل فيها شي. بدي ألحق قبل ما يخلص الموسم. موسم المسلسل بدي إياه. مسلسل؟ مسلسل. عشان أكون أول شخص بنزل على الساحة. شو بعرفك أنت؟ بحب أحكي لك شغلة إنه النت فصل من تحت راسك عشانك مستعجل. لا مشان الله ساعدوني يا أخوان. جبت لكم هذا الموضوع أنا خص نص بالمشهد التمثيلي عشان أبغى أوضح لكم شغلة معينة مشابهة للموضوع اللي كان في المشهد اللي أنا هسا عرضته، وهو هو موضوع التحميل. المثل الكنانيري بيحكي ليس كل من غرد خصب، مش ما كل طير على السريع يعني خلص فوتوا على الأنثى. إبراهيم ارحمني. موضوع جاهزية الأنثى وموضوع جاهزية الذكر، هاي الأغلاط اللي بيغلطوا فيها كل المربين في المواسم، وهاي لازم أنت تكون مرتب حالك إنك فعلا تجهز الذكر قبل الأنثى. جاهزية الذكر، نيجي على جاهزية الذكر. دائما لازم نفرز الذكور في أقفاص خاصة، كل ذكر في قفص. هاي واحد. اثنين، التقديم يكون متوازن. أنا راح أرجع موضوع التحميل هسه. موضوع الأنثى سهل تجهز، مش بهالصعوبة، فأنت لا تكون مستعجل خلص إنه بدي أشوف فراخ. لا يا عمي، موسم له موعد، موسم بده تأني، بده شغل صح عشان توصل للمرحلة الصح. مثال، أعطيك مثال. بيجي لك واحد في خلال نص الموسم بيشوف عندك فراخ، بيسألك يا فلان أنا عندي 4 بطون، 4 بطون فاضية، ليش يا كابتن؟ ليش يا فلان؟ ليش يا علنتان؟ أنا بحكي لك ليش. السبب الأساسي مش عشانك انك ما بتقدم بس سيلينيوم، مش عشان ما بتقدم فيتامين اي، ولا عشانك بتقدم مالتي فيتامينز. حط على جنب. والله كيف المثل ليس كل من غرد خصب. هذا موضوع كتبته بال 2009 مش عارف مش ذاكر، في تجمع الدول لعلم الطيور. حتى اخونا ابو رامي عبده بصير ضحك على العنوان، بس والله العظيم اني قاصد انا. السبب الأساسي اللي بدي أحكي فيه اللي هو موضوع التحميل. موضوع التحميل، شو معنى تحميل يا أخوان؟ موضوع التحميل يعني إنه يكون الجسم مشبع بالمواد اللازمة للذكر وبالمواد اللازمة للأنثى. مثال، نمشي واحدة واحدة بخصوص الذكر. لما يكون عندنا الذكر بعد ما نفصله إحنا ونخليه في مكان لحاله، هنا أنا ببلش أجهز فيه. إحنا عندنا مربين في عندهم خطأ، أول ما يشوف الذكر خلص غيار في عندك مرحلة راحة، ما بستغل مرحلة الراحة، وهي أهم مرحلة أنا بشوفها في موسم الطيور الكناري. يكون يغني الطير والأنثى بروح بشتري أنثى من برا شبه جاهزة، والسبب العامل الأساسي للجاهزية مش الأكل ولا الشرب، الإضاءة. يلا خلينا نجوز، يلا على السريع، بسرعة كل ما خليني أطلع فراخ أول واحد وأنزل على الفيسبوك وعلى الانستغرام وغيره. يا أخي الموضوع مش موضوع كثرة. إذا بدك كثرة وبدك شغل صح أنت بدك تكون عندك صبر، أما إذا ما عندك صبر وعندك استعجال بفصل النت. طيب بيجي بمسك الذكر بحطه عند الأنثى، بتلف الأنثى، أول شيء بصير مناوشات، بخرب العش. ألو، عندي الزوج بيعمل فيه مشاكل، والله تشوف لي إياهم. طبعا بيحكي معي في موعد مش موعد تزاوج، وحكينا لهم 100 مرة إنه موعد تزاوج يا إخوان على بعد المربعانية، خلينا نعتبر إذا بدك تجهز بلدي، بديش أحكي بالأنواع الثانية متى. الموضوع بتكرر عندنا كل سنة، كل مرة يعني المفروض أنت في سنة من السنوات إنك أنت تعلمت من تجربتك. إذا كان عندك تجربة سيئة في موسم معين صلحها، بس ما تكررها مرة ثانية. بعدين بيجي عندك بيحكي لك هاي الأنثى زيفة، يا رب ترمي بيض هسه. بزوج، بصير في خربشة، طوش، عش بخرب. بعد ما يخضع بعض لقح بيضة، يلا بباطن الأول مش مشكلة،
وممكن هاي البيضة الأولى ما تزبط كمان، يموت الفرخ جوا. حتى لو لقح فل، شوف شو راح يصير بعديها. بالبطن الثاني بخف التلقيح، والثالث بصير يخف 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 يخف. للأسف مجموع محصلة الزوج الواحد 5 فراخ. المفروض انت تنتج من الزوج مش 5 فراخ، اقلها، احنا بنحكي في البلدي اقلها، خلينا نحكي بطيور الشكل، انا بحكي على ارقام انا طلعت منها 10 12 اقلها، اذا بدك الشغل يعني الصح. موضوع التحميل يا اخوان موضوع اساسي. شو معنى التحميل؟ انا لما اجي اقدم فيتامين اي سيلينيوم، اول شيء في عندي فترة راحة، هاي الفترة لازم اريح فيها الطير، خليه يضل يغني ما عندي مشكلة. بالنهاية انا راح اكسب الموسم. بعد ما اكسب الموسم ببلش انا اجهز الطير لمرحلة الزواج. مرحلة الزواج هي اللي بقدم فيها اللي هي السيلينيوم، فيتامين اي، مالتي فيتامينز، وبقدم الاملاح، وبقدم الامينو اسيد اللي هي الاحماض الامينية للاناث الى الاناث عفوا. وبعديها ببلش الموسم بشكل صحيح، كل شيء بتأني بصير. بس ما تيجي تحكي لي والله عندي طير زي النار وبغني. يا اخوي بدي احكي لك نقطة، بيغني على عيني وعراسي، انا في عندي طيور وهي بالغيار بتغني. هل يعني انه هو جاهز للزيجة؟ جيزة جيزة جيزة. فاول ما يشوف المربي انه في طير بلش يغني مباشرة بده يزوج الانثى، وهذا الحكي غلط. لانه في عندك طيور انت في الموسم، او خلينا نحكي في موسم الغيار بتكون تغني، ومرات بتسمع. انا حاليا الطيور عندي بتغني بس لكنها مش جاهزة لمرحلة الزواج. علشان هيك لازم احنا نريح الطيور ونخليها براحتها تريح مدة 2 مدة 3. انت بناء عليه بقارن مع عدد ساعات الإضاءة اللي أنا بدي أشتغل فيها حسب كل بلد. ما بقدر أحكي لك أنا ما تبضوي، وما بقدر أحكي لك حتى أنا حتى لو بختلف من بلد لبلد مختلف أوكي، بس برضو من بيت لبيت برضو مختلف الجو. ما بقدر أنا ما بقدر أنا أمشي على أنت اللي بتمشي عليه ولا أنت اللي بتمشي علي. كل واحد بده يمشي حسب الجو اللي عنده موجود في غرفته. أنت كمربي وعندك خبرة لازم أنت تعرف، لازم تعرف الطير شو بده. بناء عليه أنا بحدد عدد ساعات الإضاءة متى أبلش. بكون أنا عندي فترة جاهزية مدة 1 شهر، وقبليها في عندي 2 اللي هي الراحة. أما أمسك الطير طب مباشرة على الأنثى بعد ما طلع غيار، يعني كثير أنا واجهت مكالمات زي هيك بصراحة، وبكل شفافية بحكي لهم ما رح يكون الإنتاج عندك صحيح. وفعلا بالنقطة الثانية اللي بدي أحكي فيها اللي هي موضوع المشاكل. أي أنثى تدخل موضوع الجاهزية بدي تنزل عندها المناعة، هذا معروف. فإذا أنت قصرت فيها في موضوع البروتين، قصرت فيها بالموضوع الفيتامينز، راح تدخل في مشاكل. تلاحظ أنه مثلا ممكن الطير الذكر أو الأنثى مرة واحدة تشوفه نافش، عنده مشكلة، صادفته مرض معين، وهذا بسبب قلة العناية أو التقديم الصحيح. أنا ما بدي أطول عليكم، بس حبيت أحكي لكم ملخص اللي هي نصيحة، إشي برجع لك إذا بدك أنت تحصل على موسم صحيح حطها بين قوسين. موضوع التحميل موضوع مهم جدا. بدي أعطيك مثال صغير. الطير لما أنت تيجي تشربه مالتي فيتامينز أو تشربه إي سيلينيوم أو تعطيه في خلال يوم، ما راح يكون ثاني يوم أصلا عنده تحميل كافي. موضوع التحميل بيمشي خلينا نحكي زي لودينج، هي تمام 20% 40% 60% 80 100%. لما يكون الطير مكتفي يصير عنده تحميل كافي اللي هو جسمه مشبع وعنده تخزين في المواد اللي هو محتاجها، في هاي الحالة بكون الطير جاهز علشان تأخذ موسم صحيح وعندك يكون تكبيس فل. وأنا هذا رأيي الشخصي، وبحكي لكم أنا عن تجربة، ما بحكي لكم أنا عن بس بجيب لكم أخبار من جرايد ومن هون ومن هون، لا، هذا حكي علم وأنا بنصح فيه لإلكم. أنا مش فارقة معي، صرت زي خابي. بتمنى يا إخوان إنكم تستفيدوا، وأنا بحب أشرح دايما للإخوة
علشان يستفيدوا من مواضيعنا. وبشكركم كلكم على الاستماع، وأتمنى إنه يكون موسم خير عليكم، وإن شاء الله في عنا مواضيع حلوة كمان راح أطرقها. يا إخوان بالله اليوم ما حدا يلومني على اللي بيصير معي في التصوير، لأنه كثير ستريس الموضوع اليوم. ما علينا، اللي راح أحكي لكم إياها إن شاء الله قريبا. وأنا شاكر لكم على اشتراككم للقناة، واشتراككم وعمل الشير، وبتمنى للجميع الخير. ولا تنسوا، ما تستعجلوا، هاي نصيحتي لكم، كل شيء وقته حلو. تحياتي.